السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير، اموركم كلها مزيانه. مبروك علينا التاهل للربع النهائي كاس العالم. ماتش كان صعيب البارح مع كندا. كندا لعبوا الكره ديالهم في première mi-temps، كما كنقولوا سدوا علينا. كنا كنشوفوا كيفاش كيتحركوا اللاعبين ديالهم، كيمشيو بربعه، كيرجعوا بربعه في ال milieu. الكره ديالنا ما خرجتش، ما لعبناش الكره اللي كنبغيو. في ال pause الاول وهبي هضر مع اللاعبين، شفنا بعض التحركات. كان déjà التبليسه، السيباري التبليسه. هو السيباري انا لاحظته من اول دقيقة ما يعني كيحس بواحد العياء، وحتى في الطريقة ديال الجري ديالو كانت شوية مختلفه. المهم الاخوان، deuxième mi-temps درنا اللي بغينا، خدمنا، لعبنا كورتنا. Coup franc ديال رحيمي، رحيمي تبارك الله عليه دار واحد المجهود كبير. اشرف حكيمي كيحط كره لأوناحي، اوناحي بطبيعة الحال اوناحي من واحد اللاعبين اللي ما كيزقلش بحال هاد الفرص، باش تكونوا عارفين راه déjà ماركة بزاف ديال البيوت بهاد الطريقه، كيفاش حطها، كيفاش ركلنا، تبارك الله في ديك الجهه، تبارك الله بيت كان زوين. لعبنا كورتنا. دياز تقريبا اليوم عطى 100% ديالو، المهم عطى 100% ديالو. شفتو كيفاش عطى ال assist وناحي في البيت الثاني، الجوكر اللي كاين دابا في المغرب، اللاعب اللي يقدر يغير لك بزاف هو شمس الدين الطالبي، اللاعب اللي كيلعب في ساندرلاند. انا هذا اللاعب صراحة كشخصيا كنطالب به في الرسمية في بلاصة خنوس، حيت خنوس déjà ديك البلاصة ماشي ديالو، الطالبي هذيك البلاصة كيلعب فيها، مولف عليها. وناحي البارح ما جاش. المهم الاخوان، سالينا الماتش، سالينا مع كندا، تسنينا فرنسا ولا الباراغواي. فرنسا البارح صراحة واش اثر عليهم الجو؟ واش بزاف ديال الاسئلة كيطرحوا. ما نكذبش عليكم، فرنسا البارح ما لعبوش ديك الكره اللي كتشوف فرنسا. الحارس ديال باراغواي راه تا هو حارس اللي كبير صراحه، تصدى بزاف ديال المحاولات للاعبين ديال فرنسا، لا اوليسي، لا مبابي، لا ديمبيلي، لا باركولا، لا رابيو، لا كوني، كلهم كيمارك كيتيريو عليه، ولكن هو كان اليوم في المرصاد. جاب بيلانتي، واحد الخطا فادح من الحارس دوي، دار اللي بغا، خداو بيلانتي، مبابي زاد البيت السابع ليه في هذا الكاس هذا. صراحة انا شخصيا كنتظر المباراة ديال المغرب وفرنسا بأشق، عرفتوا علاش؟ حيتاش ديك المرة داك الماتش اللي كنا لعبنا فيهم معاهم تقولبنا في كاس العالم ديال 2018، راه تقولبنا واحد التقوليبه اللي خايبة. البيت الاول جا بواحد الطريقة بديهيه، كانوا عندنا les blessés بزاف. هاد العام ان شاء الله ما عندناش les blessés. كان ديك الساعة الياميق وداري في الدفاع، كاين فرق. هنا الدراري ديوب راه تبارك الله راه بوحدو يقدر يطاكي لك مبابي. نشوفوا ان شاء الله ونعرفوا شنو كاين ونتمناو خير. المهم الاخوان، انا درت لكم الفيديو ده خفيف. ما تنساش لو وصلتي هنا خلي معك like، commentaire، ضغط معك على زر الاشتراك وحط subscribe. مازال غندير لكم فيديو ان شاء الله ماجي على فرنسا وعلى الماتش كامل. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. لا عجبك راك وصلتي لواحد المرحلة كبيرة، انك وصلتي حتى لاخر ديال الفيديو. تحياتي لكم الدراري، تهلاو.